السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف نتوما الإخوان والأخوات؟ لاباس عليكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا معايا الفيديو اليوم. نبداوه كما العادة بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاقتراح اللي غنقترح عليكم اليوم بإذن الله الشنيك اللي كيجي مقطن ومهوي وخفيف وكيجي كيحمق في المذاق، كيجي مقطن بواحد المذاق ديال الحامض من داخل. باش نقول لكم رائع، جربوه، انا متاكده غادي ينال الاعجاب ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديالو. مكونات اللي هي متوفره في كل بيت وما كيديش معنا الوقت بزاف وكيخرجنا واحد الكميه اللي هي كميه زعما وفيره ومزيونه بزاف. الا عجبكم الفيديو دائما دعموني بواحد اللايك، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد. ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو جوج ديال الليمونات اللي كنحكوا لهم غير ديك القشره ديالهم غير الفوقيه ماشي ديك البيضه. جوج ديال الليمونات. عندي هنايا معلقه كبيره ونص ديال الزبده ديال الحلوى او اي زبده ديال الماكله عندكم متوفره. عندي جوج معالق كبارين حتى 3 ديال السكر سنيده، قبيصه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، وعندي كاس ونص ديال الحليب اللي كيكون دافئ، وعندي هنايا 6 الكؤوس ديال الدقيق ديال الحلويات الممتاز، ما يعادل 6 ديال الكؤوس او 5 ديال الكؤوس ديال العنبه. غادي نجيبو اول حاجه هنايا ديك الخميره باش نخليوها تفعل. غادي نضيفو لها هنايا معلقه صغيره السكر، وغادي نضيفو لها كميه ديال الحليب، وغادي نخلطوها مزيان وغادي نعملوها على جانب حتى كتنفعل معنا. عاد غادي نضيفوها على الخليط ديالنا. بالنسبه الدقيق ضروري كيكون مغربل من قبل على جوج ديال الدفعات، يعني جوج ديال المرات. صافي غادي نخليو الخميره ديالنا تفعل في واحد البلاصه اللي كتكون دافئه، وغادي نجيبو هنايا واحد الاناء اللي غادي نخدمو فيه هذا الشنيك ديالنا. غادي نضيفو هنايا 500 غرام ديال الدقيق او الفورس. غادي يكون مغربل كيف ما قلت لكم على جوج ديال الدفعات باش كيجينا داك الخليط ديالنا او العجين ديالنا كيجينا مهوي. غادي نضيف هنايا معلقه كبيره ونص ديال الزبده. كيف ما قلت لكم يمكن لكم تستعملوا زبده ديال الماكله اولا زبده ديال الحلويات. غادي نحاولوا ندخلوا هاد الزبده كامله في الدقيق ديالنا، يعني غادي نبسبسوها مزيان مزيان حتى نحسوا ديك الزبده كامله ما بقاتناش يعني طروفه، تبسبستنا مزيان مع داك الدقيق. عاد غادي نضيفوا لها باقي المكونات. صافي كيف ما كتشوفوا معايا كنحاول نرمل داك الزبده مع داك الدقيق مزيان. صافي في هذه المرحله من بعد ما دخلت داك الزبده مع داك الدقيق غادي نضيف هنايا المكونات، داك الزبده والقشره ديال الحامض والقبيصه ديال الملحه وديك السكر، وضيف ديك الخميره اللي ضفناها تفعل، وغادي نجمعو هنايا بالحليب الدافئ غير بالاصابع ديالنا، يعني ما كندلكوها ما كنعملوا لا حتى شي حاجه، غير كنجمعوها بالاصابع ديالنا كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نلويوها بواحد بلاستيك غذائي وغادي نخليها حتى تفعل جوج ديال المرات. بالنسبه هنايا للكريمه ديال الحامض غادي نحتاج هنايا واحد كاس العنبه ديال الحامض معصر اولا الليمون معصر، وغادي نحتاج جوج الكيسان العنبه ديال الماء غير الماء المروبيني. عندي هنايا واحد البيضه اللي غادي ندهنوا بها الشنيك، وعندي هنايا 3 معالق حتى 4 الا كان عندكم الحامض يعني مر بزاف ضيفوا حتى 4 ديال المعالق ديال السكر. انا ضفت هنايا غير 3 ديال معالق السكر. عندي هاد حبيبات هادوما ديال الشوكولات، وعندي هنايا كريم باتيسري 3 ديال المعالق، يمكن لكم تعوضوهم بمايزينا. صافي هنا غادي نجيبو واحد الكاسرون كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نضيف فيه ديك جوج الكيسان ديال العنبه ديال الماء وكاس العنبه ديال الحامض، وغادي نضيفو هنايا جوج معالق عفوا 3 معالق كبارين سكر سنيده و3 معالق ديال الكريم باتيسري، وغادي نخلطوا مزيان هاد المكونات كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غادي نضيفوهم على نار اللي كتكون متوسطه مع التحريك المستمر حتى كتعقد لنا هاد الكريمه هاديه كترجع لنا عقده. كيف ما دائما كنعرفوا ضروري خصنا نعملوا التحريك المستمر، ما نوقفوش الايد ديالنا حتى كتعقد لنا ديك الكريمه. عاد كنحيدوها على نار. صافي في هذه المرحله غادي نعدل على النار اللي كتكون كيف ما قلت لكم نار متوسطه مع التحريك المستمر. من بعد ما كتعقدنا الكريم باتيسري ديالنا كتجينا على هذا الشكل هذا، يعني ما كنخليوهاش تحرق لنا في الكاسرون. كنضيفوها هنايا في واحد يعني في واحد بلاطو او في واحد الاناء زجاجي كيف ما كتشوفوا. غادي نغطيوها بالبلاستيك الغذائي
وحاولوا داك البلاستيك الغذائي تعدلوه على داك الكريم باتيسري باش ما كتعطيكمش ديك القشره ديال يعني القشره من الفوقي. صافي في هذه الاثناء غادي ندخلوا الكريم باتيسري للثلاجه، وفي هذه المرحله غادي نجوزو نطلقوا العجين ديالنا من بعد ما ضاعف الحجم ديالو على 2 المرات. صافي بالنسبه للعجين ديالي كيف ما كتشوفوا من بعد ما خمر وضاعف الحجم ديالو 2 المرات، غادي نحاول نزولو من الاناء اللي كان فيه غير بشويه، نحيد له ديك الهواء اللي كان فيه. صافي هنايا فوق طاوله العمل غادي نجيبو كميه ديال الدقيق، وغادي نحاولوا نطلقوا العجين ديالنا على شكل يعني مربع باش نعدلوا الشنيك ديالنا. كيف ما كتشوفوا يعني حاولوا تلقوا غير بالدقيق غير بشويه، وحاولوا تعطيوها شكل يعني مربع باش تجيكم سهله في التقطع ديالها. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى كنرقق مزيان هاد العجينه هذه، يعني ما كنخليوهاش غليظه، كنرققوها مزيان. وكيف ما قلت لكم كنعدلوا لها على شكل مربع باش ملي كنجيو نقطعوها كتعطينا شكل مزيون. صافي كيف ما كتشوفوا من بعد ما طلقت العجين ديالي كامل غادي نجيبو هنايا ديك الكريمه ديال الحامض، غادي نوزعوها مزيان على هذا العجين هذا، وغادي نضيفو ديك الشوكولات اللي اختياري، يمكن لكم تضيفوه يمكن لكم ما تضيفوهش. وغادي نبقاو نروليو العجين ديالنا هنايا بهذا الشكل هذا، وحاولوا غير بشويه يعني روليو غير بشويه باش ديك الكريمه ديال الحامض ما كتفلت لكمش. وبالنسبه للتقطيع ديال هذا الرولي هذا او هذا الشنيك هذا، عندي هنايا واحد الخويط كنهزو وكنثبتو مزيان وكنعقدو بهذا الشكل هذا باش كيجي لنا التقطيع ساهل. صافي كيجيو لنا الشنيك ديالنا على هذا الشكل هذا. غادي نكمل العجين اللي عندي كامل بنفس الطريقه، وغادي نعدلوهم في واحد البلاطو او واحد الصينيه اللي كتدخل الفران، كنفرشوا لها ورق الزبده وكنخليو الشنيك ديالنا حتى كيرتاح. ضروري البنات الشنيك حتى كيرتاح وكيتضاعف الحجم ديالو، عاد كندهنوه ببيطه، عاد كندخلوه للفران يطيب. صافي من بعد ما كملت الشنيك ديالي كامل بالتقطيع كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم كيجي هو هذا. خرجوا لي هنايا 2 ديال السينيات و5 ديال الحبات بقاو بوحديتهم. صافي هنايا في هذه الاثناء غادي نغطيهم ببلاستيك الغذائي كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نغطيهم بواحد الزيف اولا بواحد الفوطه، اي حاجه متوفره عندكم. غطيو الشنيك ديالكم باش ما يدخلوش الهواء باش يختمر، وغادي يضاعف الحجم ديالو ان شاء الله. ومن بعد غادي ندهنوه بيضه كامله، وغادي ندخلوه الفران يطيب. فران يكون درجه الحراره متوسطه، يعني حتى كي يتحمر لنا الشنيك ديالنا من الاسفل، عاد كنحمروه من الفوق كيعطينا داك اللون الذهبي وكنخرجوه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا عملت له بلاستيك غذائي، وغادي نعمل واحد الزيف من الفوق اولا الرقعه كيف ما كنقولوا حنايا هنايا في الشمال. صافي وغادي نخليه يختمر يضاعف الحجم ديالو، وها انا معكم ان شاء الله. صافي كيف ما كتشوفوا من بعد ما الشنيك ديالي ضاعف الحجم ديالو بهذا الشكل هذا، كيف ما كتشوفوا كيجيو اكثر من رائعين. يعني غير في المنظر ديالهم دابا حاليا كيشهيو، اما الا طابوا لا ما نقول لكم. المهم هنا جبت واحد البيضه كامله، غادي ندهنوا الشنيك ديالنا بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، وصافي وغندخلوهم في الفران يطيبوا وننتقلوا للشكل النهائي باذن الله. وهذا كان هو الشكل النهائي الشنيك اللي حضرت معاكم. شكلا ومذاقا كيجي اكثر من رائع. صدقوني هاد الشنيك هادو كيجيو خفافين ومقطنين، والعجينه اللي حضرنا كتجي ناجحه 100%. يعني ما كتجيناش عجينه من داخل مدقصه او معجنه، بالعكس كيجيونا منفوشين وخفافين، وكيجيونا هكذا الضيوف ديالنا اولا الميريندا هكذا كيجيونا ساهلين واقتصاديين، حسين ما نشريو وحده بدرهم من البناديريه. كنعدلوهم في الدوريه ديالنا وكنعرفوا الحاجه شنو كنعدلو. ايوا ان شاء الله الى عجبكم فيديو دعموني وبارطاجيو القناه مع الاهل والاصحاب ان شاء الله باش تعم فائده، باش تكبر القناه ديالنا ان شاء الله باذن الله. والى عجبكم فيديو خليو لي اللايكات ديالكم والتعليق ديالكم والاراءات ديالكم كيهموني. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم باذن الله.